لا يفلح الساحر حيث أتى، يعني بعد ما نرتاح والله. جبت الملابس؟ هذا قميص يوسف. يا رب، هذا البيت أمانة عندك. سويت لك، انت رحت تزوجت وسويت عائله، انا شنو اللي سويته؟ انت تريدين تدمرين حياتي؟ بقية في حياتك. راح يخليك تصيرين ملكة البيت. ولك انا وراك عشت مثل المخبل. يوسف، الله يخليك، ابوس ايدك، خلنا بخانة. يعني بيداء مو حامل. كمل، لا انتبهن بالزبل. شرارة على MBC العراق، رمضان يجمعنا.